تركناكم تقلدونا كتير، بس لما الكبير يحكي الكل بيسكت. خبراء الارصاد الجوية قالوا هالشتويه حتكون قاسية، بس خيكم برامي حيعملها صيفية قد ما حيشوب فيكم. رح ارجيكم على البدلات اللي ما حتخلي حدا بلبنان ينزل عليها نقطة مي وباسعار خيالية. تابع لتشوف يا كبير. يلا اول شيء جايب لكم الوطواط يا حبيبي، هذا الوطواط بغطيك وبغطي الموتوسيك كمان، قد ما يكون قياسك X، XN، 3، 7، 8، 90، X large، هيدي بتلبسك يا حبيبي، لانه انا فيني فوت معه للزلمه. ها العمى ضرطت. تحت هاي البدلة في شيء مخبى وب900,000. احضروا، فولة انه ضد المي ب900,000 ليرة بس يا حبيبي، بدلة كاملة بنطلون وجيكات مع طاقية 900,000 ومكفولة ضد المي. أهم بدلة نزلت فيك يا لبنان، الوحيد اللي ما حداش اشتكى منه، بدلة التورنيدو يا حبيبي. فيها عكس ضوء، هذا طبيعي، مبطنة يعني doublé، مبطنة يعني أنت لابس بدلتين ببدلة، فيها زمات على الإيدين وطاقية مع بنطلونة، مليار بالمية ضد المي، لا بتنخزق دغري، تنكب الغسالة. عرفت ما في مخلوق بلبنان حينام كله مي. يلا روح.